بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. اليوم عندنا طريقة تحضير طبق بايلا بالدجاج وفواكه البحر. نبدأ بالمقادير. إذا عندنا نوعين من الفلفل الأخضر والفلفل الأحمر. معنا القرنيط منظف ومقطع، السيبيا، الكالامار، الجامبا او اللي عنده يقدر يدير الكروفات، قطع الدجاج، طماطم، زيت الزيتون والزيت العادي، المعدنوس، طبيعة الحال الروز، ايضا بعض الكروفات المنقية والمجمدة تلقوها عند الجزار، ثوم، فلفل، للزينة الليمون، عندنا الكركم أو العرق الأصفر، ملح وزعفران الملون. نقوم بنرحو الثوم مع المعدنوس عن طريق الآلة اللي تطحن هذه، وبعدها هذه في البداية نقوم أيضا بوضع إناء من الماء نحطوه على نار هادية، ونقوم بوضع الزعفران والعرق الأصفر، يبقاو على طيلة مدة طبخ على نار هادية، لأن نحتاجوهم بعد كي نكونو نروو في الأرز تاعنا. هاي النتيجة اللي تحصلنا عليها بعد ما رحينا المعدنوس والثوم. ما نرحوش لدرجة انه يتعجن. الآن نبدأ بقلي قطع الدجاج. للتذكير فقط، هنا في الزيت خلطنا زيت الزيتون مع الزيت العادي وقلينا به الدجاج. نحو الدجاج تاعنا بعد ما تخلى. نخلوها على جنب. الآن نمروا ونقلوا الفلفل تاعنا. الفلفل الأخضر كان عندنا فلفل حار، على حسب الأذواق، اللي حب يدير الحار يزيد الحار. حنا زدت واحد حار هنا، ونبدو بقليل الفلفل. بعد ما قلينا الفلفل تاعنا ودبال كيما راكم تشوفوا، نزيدوا عليه الطماطم. بعد ما زندقنا الطماطم وطابت، نزيدوا الآن جميع بقايا المكونات اللي درناهم.
نبداو بالمعدنوس والثوم اللي رحيناهم. نزيدو الملح. الملح نديرو نصف الكمية على المقلة تاعنا، والنصف الاخر نزيدوه للماء، ماء المرق من بعد نديرو الكريفات تاعنا ولا الجامبا. ما نديروش الكميه كامله، نخلوه شويه للزينه من بعد. نزيدو الكريفات المجمده. نزيدو قطع الكالامار. نزيدو السيبيا. كاع المكونات نديروهم دركا مع بعضها، ماشي شرط ثاني ديروا المكونات كيما هادو، كل واحد على حسب الاذواق. ممكن تزيد اشياء وممكن تنقص اشياء، تبقى على حسب الذوق وعلى حسب قدرة الإنسان. القرنيط أو الأخطبوط نقوم نخلطو الخليط كامل. بعد ما بدا يطيب لنا الخليط، نضيف الروز على حسب الكميه تاع العائله تاعكم. انا رايح ندير 3 كيسان روز من هذا الاخر. المهم المرق، كل كاس من روز يعادلو 3 كيسان ماء تاع المرق باش تطيب البايله، لان هذا الماء رايح يتبخر. ونخلطو الخليط. نخلطو جيدا، لاخاطش من بعد كي نضيفو الدجاج ماناش رايحين نبقاو نخلطو في البايلا، لانها طيب وهي على هذاك الحاله اللي نخلوها فيها بعد ما نضيفو الدجاج. على بها نخلطو دركا في البدايه خير احسن، ومن بعد نضيفو الدجاج هو اخر حاجه، نحطوه في لاطلاص تاعو. نضيفو الدجاج الان، شغل نغرسوه كيما هكا. الان البايله تاعنا راح طيب على هذا الشكل. نبقوا نزيدوا لها غير المرق، راح نزيدوا نغلفوها بالورق الالومنيوم، وكل ما ينقص الماء نزيدو. بدايه دركا راح نقصوا لها
لازمها تطيب على نار هاديه. هو الكاس اللي درنا به العنبر. تذكروا قلنا كل كاس روز يقابلوا حوالي 3 كيسان تاع مرق. واحد. نشوفوا الماء بدا يطلع، دونك ما كناش نزيدو، نخلوها حتى تشرب الماء تاعها. نحطوا القطع تاع الزينه من فوق. تقدر دير حوايج واحده اخرى، كاين اللي يقدر يزيد ليمون للزينه الفوق، انا راح نديرها بسيطه شويه. كاين بعض الناس تستغرب يقول لك ما دارش لي زيبيس. هذه الطريقه طيب كيما هكا ومجربه وتجي شابه ان شاء الله باذن الله. نبقاو على هذا المنوال، كل ما ينقص الماء نزيدو لها، وراح نغطيها بالورق الالومنيوم. اذا نغطوها بالالومنيوم كما قلت لكم، نديرو ثقب هنا في الوسط في الالومنيوم، ومره مره نتفقدوا لها باش نزيدوها الماء. اذا من بعد ما كملنا الكميه كامله تاع الماء، ها هو الشكل النهائي تاع البايله تاعنا. نزيدو لها لمده دقيقه ولا دقيقتين على نار قويه باش يجينا الروز اللي تحت شويه ناشف ومقرمش. للزينه ونضيفو قطع من القارص، كنا قصيناهم على هذا الشكل وحليناهم من تحت هنا باش يدخلوا في المقلاة. نتمنى لكم شهية طيبة. السلام عليكم ورحمة الله.